Coucou mes princesses، صحة رمضانكم. اليوم جبت لكم تحلية خفيفة ظريفة والبنه ما نحكي لكمش تهبل. Alors نسحقوا كاس تاع حليب مع كاس تاع ماء وكاس الاخر تاع الماء le troisième نديروه الا ربع، تسمى كاس حليب كاس ماء وكاس الا ربع نتاع الماء، يعني ناقص منه زوج صباعتين نتاع الماء. نسحقوا 2.5 مغارف نتاع الفارينة. انا هاد التحلية نحب نديرها بالفارينة، ما نحبش نديرها بلا مايزينا، donc الفارينة تجيني خفيفة بزاف على المايزينا. وننصحكم de préférence في هادو التحليات ديروا الفارينة، راح تجيكم فيها خفة وبزاف بنينة على la maïzena. Donc voilà، كيما قلت لكم 2 مغارف كبار ونص نتاع فارينة مع 5 مغارف نتاع سكر. انا هنايا السكر درت 5 مغارف، يعني ذوق معتدل، ما راهو زايد ما راهو ناقص. نتوما اذا حبيتو تنقصوا من السكر تقدروا ديروا حتى 3 مغارف، sinon الا حبيتو تزيدو ما تزيدوش فوق 7 مغارف، حتجيكم حلوة بالبزاف. Déjà حنزيد معاها chocolat et tout و caramel، donc حتكون فيها الحلاوة. كما قلت لكم voilà، نزيدو 5 مغارف نتاع سكر مع مغرفة تكون معمرة مليح، مغرفة صغيرة معمرة مليح نتاع la vanille. Après البنات نخلطوهم بارد في بارد، نزيدو عليهم واحد 4 morceaux نتاع شوكولا. انا هنايا خيرت شوكولا الوجدان بذوق البندق، نتوما تقدروا تخيروا n'importe quel chocolat، تقدروا même ديروها chocolat noir. Bon، انا درت chocolat noir parce que علاش درت هادية بذوق البندق؟ Parce que رايحة ندير زوج طبقات، تسما حبيت وحدة تجيني رايحة في ال blanc ووحدة choco. هنايا حبيت نوصيكم عفسة برك، ردوا بالكم من هذيك الشوكولاتة بالبندق. كاين des marques لي تجي noire، يعني تجي كحلة، هي شوكولا بالبندق بصح تجي noire كحلة. هذه تاع الوجدان عجبتني تجي بيضة، donc فيها le goût تاع البندق en même temps تجينا بيضة، donc تساعدنا. بعد ما حركتهم كامل بارد في بارد حطيتهم فوق النار، عقدت لي la crème ديالي، زدت عليها ملعقة صغيرة نتاع زبده. زبدة هنا رايحة تعطيني la brillance وزيد لي البنه وطري لي la crème ديالي. نخلطهم très très bien. هنا عندي les verrines دياولي ولا الكيسان ولا المهم واش عندك في الدار رايحة تخدمي به. ندير نعمرهم نص بهذيك la crème ومن بعد نروح نزيد عليها chocolat à tartiner، حوالي واحد الملعقه كبيرة هكذاك تاع chocolat à tartiner، نخلطها très très bien. Alors هذيك الطبقة البيضاء، le temps اللي راني انا نخدم في هادو هي راهي تبرد لي شوية، كما تعرفوا دوكا رانا في البرودة ما راهيش سخانه بزاف، donc نزيد عليها طبقه نتاع le caramel، après نزيد عليها هذيك الطبقة نتاع الشوكولا. هنايا الكراميل تاعكم واش رايح يصرالو؟ رايح يهبط لتحت كامل في les verrines. Donc شفتوا الكراميل حنا درناه في الطبقة الوسطى، mais هو رايح يهبط لنا، يعني رايح ي distiller يهبط لتحت كامل، donc رايح يبنن كامل هذيك la crème. كما راكم تشوفوا هنا يبان لكم بلي طلع، mais après عاود ي distiller كامل يهبط لتحت وشوكولا تحكم بلاصتها. ومور ما نكملو نخلوهم يبردو frigidaire mes princesses ونقدموهم بالصحة والهنا. سيوها تجي بزاف بنينة، وما تنساش تخلولي في التعليقات صحة رمضانكم.